أرض الرافدين. الله حلقي يخرب بيت الصوت هذا. من جديد، أرض الرافدين، عراقة البابليين وهيبة السومريين وقوة الأشوريين والكلديين. استقبل أهل الكرم العراقيين في مدينة البصرة أهلهم من الخليج واليمن ليتنافسوا على كأس الخليج. خلونا نبدأ مع مباراة الافتتاح اللي كانت بين أسود الرافدين ودقيقة، إيش لقب المنتخب العماني؟ أحمر. المباراة كانت بمستوى أفضل من النسخ السابقة اللي كان فيها عشوائية باللعب. المنتخب العراقي كان مندفع بقوة، لكن اللمسة الأخيرة وقبل الأخيرة منعدمة تماما، انطلاقات بس بدون تنسيق بين اللاعبين. أما المنتخب العماني تحسه كذا راكز عاقل، ما هوش مستعجل يسجل هدف، وكان معتمد على الدفاع والهجمة المرتدة. وينتهي الشوط الأول بالتعادل السلبي. الشوط الثاني كان نسخ لصق للشوط الأول. المنتخب العراقي ضاغطين والعماني كان خايف يخرج من منطقة الجزاء، وتنتهي المباراة بالتعادل السلبي. يعني ايش منتظرين من منتخب اكثر من النص لاعبين هواه؟ اتكلم عن المنتخب اليمني، لا بنية جسمانية ولا لياقة ولا شيء، والمنتخب السعودي بالرغم انهم بالرديف لكن الفرق شاسع. رغم اني شفت في تقدم بمستوى المنتخب اليمني الا ان الفرق كبير بين المنتخبين. المنتخب اليمني صبر 18 دقيقة وبعدين المنتخب السعودي رزع الهدف الاول، وطبعا لان منتخبنا من اهل الكرم حلف يمين ما يخرج المنتخب السعودي ويده فاضية. وينتهي الشوط الأول 2-0 بس. الشوط الثاني المنتخب السعودي كان مقتنع بهدفين، يعني ما حاول يسجل هدف ثالث، والمنتخب اليمني لعب أفضل في الشوط الثاني، وربي لولا الحارس إنهم فازوا. والانفراد هذه حرم تضيع، العجلة خلته يضيع، وتنتهي المباراة بفوز السعودية 2-0. الأحمر البحريني ضد الأبيض الإماراتي. بس قبل ما نبدأ، من ماسك الكاميرا؟ يا اخي عمينا، ان زوم اوف زوم، قرروا خلينا نشوف زي الناس. المهم في البداية الابيض كان متوحش اول 30 دقيقة، ولكن البحرين عاد بهجمات خطيرة وسيطر اخر الشوط الاول. وتظل مشكلة المنتخبات العربية ما في اللاعب الذي ينهي الكرة، مش كذا، اقصد ينهي الكرة في الشباك. وينتهي الشوط الاول بالتعادل. الشوط الثاني الابيض دخل ضغط وهدد بقوة، لكن البحرين اخذتهم على غفلة بضربة ثابتة هدف ولا اروع، وبعدها مسكوا دفاع قوي صح، تحس انه عندهم عرق ايطالي. ورغم ان الامارات كانت ضاغطة طول الوقت، لكن فجأة خطف البحرين هدف ثاني بتسديدة روعة، وبعدها الامارات سجلت هدف في وقت بدل الضايع، وتنتهي المباراة بفوز البحرين 2-1. مباراة كانت فيها كآبة، مش عارف ليش. هو من الألوان عنابي غامق وأزرق غامق، أو الشاشة عندي بينها معص من لعب بالإعدادات. المهم العنابي جاء بعد كأس العالم ضابح بعد المستوى البيضاء الذي قدمه، ويريد يثبت نفسه. بالبداية الأزرق كان متحمس جدا، لكن العنابي رزع أول هدف عشان يهدي الاندفاع الأزرق. بعدها ارتباك صح للكويتيين، كأنهم حسوا بفارق المستوى بينهم. مع هذا الارتباك استغل العنابي وسجل الهدف الثاني عن ضربة جزاء، وينتهي الشوط الأول بتقدم قطر. الشوط الثاني الكويت ضيعت فرص بالهبل، ولكن العنابي كان منظم بلعبه وحافظ على النتيجة ليفوز على الكويت بثنائية.